عمرني ما كنت فرحانة بحال قالب ناس. كبرت وأنا معايا الكابوس ديال الشعر، عمرني كنت بحالي بحال قالب ناس. خصني نخرج، وقبل ما نخرج خصني ضروري نصايب شعري، ما خصنيش نكون عند الجيران خايبة، وما خصش المجتمع يشوف شعري خايب، وما خص صحاباتي يشوفوا شعري خايب، وما خص الدري اللي كنبغي يشوف شعري خايب. كبرت وانا معايا هاد المشكل، ما عمرني كنت مرتاحة. حياتي كاملة وانا كنتخبى، حياتي كلها وانا كنتخبى من الناس، المجتمع، من صحاباتي، من الجيران، من راسي، من كل شيء كنتخبى، من كل شيء. علاش امي انا ماشي بحالي بحال كاع الناس؟ عمرني فرحت. وصافي بنيتي صافي، انا قلت لك بنيتي، قلت لك الصحابات راه ما كاين صحابات بنيتي، والرجال راه كيبغوا المظهر بنيتي. انا قلت لك راه شعرك ما غيبغي حتى شي واحد، وقلتي لي لا لا ماما لا، هذا راه باغيني. عرفتي كبنيتي واحد الوقت غادي تصدمي، عرفتي غادي تصدمي. ولكن انتي دابا بنيتي تحدي نفسك ونوضي، ماشي هادي نهايه العالم. علاش امي، علاش ما يبغيونيش امي وانا هكا؟ علاش ما يبغيونيش وانا هكا؟ حيت المجتمع ديالنا والرجال ديالنا مواعيينش، كيبغيو على المظهر كاع، ما كيبغيو البنت اللي تكون القلب ديالها زوين وحادقه وكلشي، كيبغيو المظهر، الجمال هو كلشي، ما كيبغيوش اللي شعرها حرش. ما بقيتش قادره هاد المجتمع ظلمني بزاف، ما بقيتش قادره نعيش، مابقاش عندي الثقة في راسي، مابقاش عندي الوجه باش نخرج، ولا باش نشوف الناس، ولا باش ندير حتى شي حاجة، ولا باش نخدم، ولا باش حتى شي حاجة، مابقيتش قادرة أمي. شوفي يا بنتي، خاصك هاد الهضرة ما تقوليهاش، بالعكس الضربة اللي ما تقوش تقوي. ودابا بنتي ما عندك ما ديري بهاد الزواج هذا، نوضي ديها في خدمتك وديها في راسك، وما تسوقي حتى شي واحد، تحدي العالم كله بنتي. نسي شي حاجه سميتها الراجل، شي بنيتي الراجل عمره ما غيبغيك بشعرك خرج، عمره ما غيبغيك. والبنات الا داروا لك خرجي بشعرك خرج راه كيضحكوا عليك بنتي. عندك الحق امي، ملي شاف شعري امي حرش خلاني، امي ملي شاف شعري وقف خلاني، مبقاش كيجاوبني امي،
تخيلي امي في القهوه واحد الراس وزادو خلاني امي بحال انا مكيناش هكاك. عندك الحق امي باي كلمه قلتيها. راه ما يمكنش يبغيك باش عندك المجتمع ديالنا كيبغيو غير المضايا غير المضايا. كاينش واحد كيبغيك. انا بغيتو نقل مع امي وكنت ناوي نربي لي ولدو ونكون معاه شحال من حاجه. شوفي بنتي نسي الراجل نسي بالمره نسي شي حاجه سميتها الراجل دير في خدمتك ونسي الراجل راه معمر يبغيك بهذا الشعر هذا وكا داير. امي علاش ولدتيني بحال ما كان؟ علاش مشي بحالي بحال كل شيء؟ ديما لا عيطات ليا اش واقع؟ اسمع صافا بخير لاباس خلعتيني مالكي؟ يلا انت حرك انت مالك سابقاني يا صاحبتي تسناي عرفتي خلعتيني في التليفون النبره ديال صوتك باش هضرتي معايا ما عجبتنيش مالكي؟ لا لا عادي ما وقع حتى شي حاجه. ايوا لا الناس تلاقاو مع حبيب القلب وما عيطوا ليا ما عاودوا ليا والو تفارقنا. اولا انا تفارقتو تلاقيتو البارح وتفارقتو اليوم كيف زعما؟ اي تفارقنا كما سمعتي حيت السيد جا مع ولدو. تخيلي بغيت نشد ولدو باش نبوسو نعنقو نعطيه يشرب الماء ويكبو ليا على شعري. هويلي وعادي زعما لا تكبلك على شعرك وشعرك بان حرش شنو العيب؟ عادي بصح حتى قلتي شعري بان حرش ما بقاش كيجاوبني ما بقاش كيهضر معايا تفارق معايا فراسك هادشي. انا كاع ما كنت كنتوقع هكا بل زعما داك الدري غيكون متفهم وغيبغيك كيما انتيا ولكن شوفي يا حبيبتي غديري في راسك واحد الحاجه ان اللي ما يعجبوش كنا ما يستاهلش قلبنا فهمتي اخلي على راسك ياك فين هي ديك الهضره اللي كنتي كتقولي ليا ديال حقه اللي هادي واللي هادي وهو خاصو يبغيك كما انتيا واهم حاجه هي القلب والمشاعر وماشي مهم الشكل ماشي مهم الشعر فين هي ديك الهضره اللي كنتي كتقولي ليا ولا ديك الهضره كنتي كتقولي ليا انت ما كتنفديهاش انت خارجه دايره العكر ومصايبه شعرك ودايره الماكياج وماليه في راسك باش يشوفوك الناس زوينين. سمع اسمع شي ديك الهضره اللي كنقول لك راه انا كنطبقها وقلا منها عرفتيني وانا هكا ماشي باش نعذر برك عليه من هذا الشيء. هذيك الهضره خاويه كتبقاي تقولها لي باش كتصبريني بها ما كاينش هاد الهضره ما كايناش بالمره حيتاش الرجال كيبغيو غير المظاهر. هذيك الهضره خاويه كتقولها لي ما عندها لا اساس لا راسها كنتي باغي لي مصلحتي ما غاديش تقولي لي ديك الهضره هذيك الهضره ما منها حتى شي حاجه. دابا شنو في نظرك انا كذبت عليك ما بغيتش لك الخير؟ انت ما كتبغيش لي الخير كنتي باغي لي الخير ما غتبغينيش نخرج خايبه ما غاتبغيش تخليني نخرج بهذيك الناس كاملين كيضحكوا عليا وانا مديها في الهضره ديال صاحبتي حقه خرجي بشعرك ما مزيانش. انا كنقول لك الصراحه كنقول لك بغي اسمع راسك كما هو هذيك الهضره خاويه الناس كاملين كيبغيو غير المظاهر كيبغيو المظهر الا كنتي خايبه حتى واحد ما غيشوفك عكسي الا كنتي زوينه ومديره الماكياج ومصايبه شعرك هذيك حاجه اخرى واخا. وسمحي لي انا لا ما كانش غيبغيني كيف ما انا ما عندي ما ندير به اليوم مزوقه وغدا ملي ما توليش مزوقه يلوحك حدا الباب. انا هادشي اللي كنقولو لك وكنطبقو حتى في حياتي. اخر مره غندير بهاد الهضره ديالك واخر مره غنسمع هاد النصائح ديالك الخاويه اللي ما عندها لا اساس لا راس حسدني ما غاديش بهاد الهضره اللي كتقولي. ايوا انا غنقول لك صاحبتي تهلاي في راسك وسمحي لي بصح انا اللي ما كنسواش وانا اللي كنصح في وحده ما عندهاش ثقه في راسها سيتي ديري الثقه في راسك وجي كوني صاحبتي. Thank you.
ويا اختي اختي واش نتي شويه شويه صافا شعري مقاد واش راكم شكركم كتشوف فيا بخير ترانكيل لا ماشي مشكله رجلي مهم شعري واش مقاد اختي انا كنسولك على راسك علاش زدتي كتقولي لي شعري واش في الشعر دابا لا مش انا خاصني نمشي اخويا هانتي اختي بلاتي هانتي ارتاح تكون ضرك رجلك خليني نشوف لك الشوفي واش بخير واخا خويا غنجلس غير فشي بلاصه هانتي تعالى واحد بلاصه شعري مقاد ياك واش دابا حنا في الشعر اختي دابا نشوفوا رجلك هي الاولى الشعر شحال الاخر بشويه اخويا الله يرحمك الوالدين شويه مش خايفيش صافي اخويا صافي خليها حيت لما درتي لها بحال هكا راك شعري وقف وانت من الصباح شعرك شحال في الشعر دابا اختي اخويا راه شعري اهم حاجه صافي كنت قولي ما ضارني والو اخويا بارك دابا راه مزيانه صافي انا غادي نمشي خصني نمشي اخويا ارتاح بشويه هانتي حطي رجلك بشويه صافي هانتي غير يدك وقفي عليها صافي شكرا اسمح لي ما خليتيش كملتي لونطريمون ديالك لا بالعكس ما تقوليش هكا هذا واجب المهم تمشي للدار ديال شويه ديال الثلج وغتولي بخير ان شاء الله لا ماشي مشكل ما رجعتي عليا ولات مزيان المهم معك سفيان تقدري تقولي سي سفيان مشرفين معك اسماء اول مره كنشوفك هنا صراحه انا اول مره غنجي ندير سبور هنايا واه نهار كبير هذا ونهار زوين ملي جيتي نهار زوين وكانت غتوقع فيه كارثه شويه ما تهرس المهم ماشي مشكل باش ما نعطلكش زعما كاين لا بغيتي زعما كاين تخلي النمره ديالك غير باش ملي توصلي للدار نطمئن عليك واخا صافي ماشي سميه قلتي اسماء لا اسماء الله فراسك غير شويه عليك يمكن نوصلك معايا لا غير خليك انا غنمشي لراسك ونمشي نقاد شعري واش انا فين ما كدوي معايا على رجلي كتقول لي شعري لا اسماء الو سفيان الله يسلمك كي داير صافا الحمد لله انا لاباس الحمد لله كيبقات رجيله شويه واخا ضاراني ولكن ماشي مشكل المهم صراحة شكرا بزاف قولي لي حتاش عاونتيني هكا غادي نتقلق عليك علاش؟ تقولي تسلم شكرا بالعكس لا لا يخطك عليا صراحة قبيلة زعما كوقفتي معايا ما نساهاش لي بالعكس هذا واجب الأجر واش غير نسولك هاد اليومين كيسمو لي بنتيا هاد اليومين؟ علاش؟ امر انت وقفتي معايا وبغيتي انا ما نوقفش معاك انا بغيت نشوفك صراحه فاجئتيني ما عرفتش ما نقول لك غتقولي لي هي سي سفيان انا مساليه نتلاقاو في هاد اليومين المهم صافي انا غادي نقاد البروغرام وغادي نتلاقى بك صافي انا فرحت ايوا صافي لا ولكن عندك انا نستنى لابيل ديالك صافي كون هان تبارك الله عليك امي والله الا مع هذا البرد ليش تبارك الله عليك انتي مالك ما تعرفيش تزيدي طيبه شنو شاغلك امي راكي عارفاني انا عامل هي مع شعري واش نقولك بنيتي الله يهديك وصافي نيت راه باغي نهضر معاك شحال من موضوع باغي نهضر معاك فيه الموضوع الاول اللي باغي نهضر معاك عليه هو ديال هاد الجوج انا بغيتي تخوي راسك منه ومالي امي علاش نخوي راسي منه مالي انا ماشي بحال البنات انا نتزوج وندير وليدات انتي ما بغيتيش تخوي راسك من هاد الجوج وتبعدي راسك من هاد المشاكل كلها غاد عاد تسمحلي في حياتك الزواج راه غادي يعذبك في حياتك وعلاش اختي بالسلامه غنتعذب في حياتي علاش اختي هاد الزواج غيعذبني مالو معذب هاد قوم ربي العالمين كاملين اللي مزوجين ما كنتي باش تولدتي وانا باش تولدت علاش اختي مالي ناقصاني رجل ناقصاني عين ناقصاني ايد وكاع ناقصاهم مزوجين ومكونين اسره مالي ابنيتي انا ماشي ضد الزواج ديالك راه انا ابنيتي كنفكرك عيف في المشكل اللي عندك راه عندك مشكل واكبر مشكل المشكل ديالك راه هو شعرك ابنيتي ها هو الراجل من عرف شعرك خرج بقى يجاوبك ولا بقى يتصل بك ولا بقى بغى يعمر معاك السوق ابنيتي زاد وخلاك هذاك ماشي راجل
هذاك ماشي راجل وما محسوبش مع الرجال، حيت انا مشيت معاه بالنيه. وزيدونا امي ماشي ضروري نحكموا على الرجال كاملين على قبل واحد اذانه، راه كل واحد وعقله وكل واحد ربي كيدار ليه. وكما هذاك ما بغانيش غيجي واحد اخر اللي غادي يبغيني كما انا، بشعري حرش شعري رطب باللي كان. هذيك راه عندك انت الرجال كلهم كيبغوا المظهر، وزيدونا بنتي من هادشي كله ديها في خدمتك وديها في راسك وتصنتي العظام قبل ما تبقى معمره راسك بالزواج. مالك الا ما تزوجتش غتموتي؟ عرفتي اش غادا دير امي؟ كتاديني بزاف امي بهاد الهضره الخايبه وكتجرحيني بزاف. نورمالمون راه امي انت اللي خاصك تدعميني وانت اللي خاصك تقولي لي هضره زوينه، واخا الناس كاملين يقولوا عليا شعري حرش ولا كراد ولا خايب، انت كان خاصك ديري العكس ديالهم. ولكن انت امي ديما نفس الهضره نفس الموال. عرفتي اش غادا ديري؟ خليني مني راسي. ديك الساعه ملي نجي عندك ونقول لك شي حاجه ولا ياديني ولا يغدرني ولا يدير اللي بغى يدير، ديك الساعه ما غاديش نجي نقول لك. سمعتي انا نقول لك انا والله العظيم هذاك الشعر الا بقيت حطيت في يدي ولا بقيت درت ليه شي حاجه امي هادشي اللي كاين تحلفي عليا ما بقيتش مغدير. ودا سيري سيري مالي خصنا عييت بهذاك الشعر كاع رانا نجبد فيه عييت هذا بلاه اويلي يدي طابو عليا. الو صافا كي داير انت؟ لاباس. عرفاني مقلق عليك بالفعل. علاش مقلق مني؟ شوفي انت اش درتي معايا اخر مره؟ فهمتك حيت زعما كينا ما تلاقيتش بيك خليتيني ساعتين كنتسناك في الكافي. والله الا غير سمح لي انا تشطنت مع الدار وراك عارف وشحال من حاجه وفهمتي كنت غاتعلماني قبل ماشي مشكل ماشي مشكل حتى دابا باقي الحال. ياك سيدي ماشي مشكل نخلصوها. المهم انا لا غير جي نتلاقى وانا نخلص فالطه وجوج وثلاثه. اش غادا نقول لك اللي بغيتي ماشي مشكل غير انا صراحه راه امتى غنتلاقى وحده غدا ان شاء الله. غدا ان شاء الله مالك انا غدا صافي ماشي مشكل لا غير طاح لي التليفون. صافي غدا واخا صافي ولكن غدا حتى العشيه ماشي مشكل على الوقت اللي بغيتي واللي مناسبك. صافي واخا يلا باي باي. يس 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 بلاتي ماما نهار كي غندير لها قلت لها واحد البلان. ماما الزين ديالي ويلي حيد حيد كتغسلي في الماء على البرد عليك حيد حيد انا نغسل انا نغسل شاد حداك لا لا ويلي بغيت غير نعاونك على كاين شي واحد يعاون شنو حداك بحال ما في الاصبغ راكي عارفه اني انا اصلا حنينه في كان اللي عندي انت اللي عندي في الدنيا وانا اللي عندك في الدنيا سبحان الله. ياك صافي عرفتي اش غادي ديري غسيري جلسي انا غادي نغسل هاد الماء صافي استمتعي يلا سيري جلسي هيا هاديك البرد واش غندير مكتوبي شحال لي ساليش اللي ديري اليوم ديري غدا اش كديري كنشق اش كندير؟ لا ماما غسيري تقلسي انا غادي نشق عليك ونجمع لك هاد البيت ولدي تبعك شنو هاد البلان ديالك اللي هاد الحداقه طاح سعيد فجاه وانا ما بغيت والو بغيت غير نعاونك واه سبحان العظيم طاح سحك الحداقه فجاه وحده ناري اختي نتوما الامهات ما عرفنا كي نديرو معاكم وحله شقينا وحله ما شقيناش وحله جلسنا وحله نضنا وحله دابا انا ملي جيت نشقى معاك حق كاين شي بلان ما شقيناش معاك حنا فين انا شنو قولي لي شنو كاين وما كنشقاوش قولي لي شنو كاين انت شي حاجه بغيت غير تجلسي معززه مكرمه ما دامك بغيتك تجلسي معززه مكرمه ما ديري حتى شي حاجه انا اللي ندير عليك يا لا لا انا معززه مكرمه خليني نشقى في داري عاد قولي لي شنو عندك خليني نعاونك امي خلي عسينا كنضحك معاك خليني نعاونك عافاك ما ديري حتى شي حاجه انا ندير كلشي كما كنتي كتهز الكاس ودابا وليت نهز الكيسه كامل ياك صافي امي خليني نعاونك وخليني نشقى عليك انا بغيتك تجلسي ليا مولات دارك
وصاحبي مشيتي دابا كبرتي ومابقاش عندك الصحه ولا ما بغيتكش تبقاي بحال هكا محل وانا غنشوف هاد الحداقه ديالها اشنو الاخر ديالها كاين انت اللي اول ولا اخر كاين غير انا بغيت نشق عليك ما بغيتكش هاد الايديين الزوينه بغيتك ديري ليهم ميديا وتجلسي يلا صوصي في صدري يلا خليك تشقى تنشوف حنا صافي صافي سير كون غنشوف غنجلس لك الراحه ويمشي اطلع لي الخرجه بغسل الفندق سنة حلوة يا جميل تشا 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 سنة حلوة سنة حلوة سنة حلوة يا جميل مخي نسيت الشمع مجوش شنو هادشي بغيت نحتفلك بعيد ميلادك انا عيد ميلاد ديالي راه فهاد شهرين هادي وصافي عادي المهم احتفلنا بيه واخا تكون دايز عليه شهرين اسمع جيني من الاخر من البارح وانت كتمهدي ليا اشنو كاين من ورا هادشي باقا وعيد الميلاد دابا ما بقى حتى واحد يدير مفاجات للمو بغينا نعرفوا شنو كاين كاين غير الخير والرباح عيد ميلاد بلوخص ياك امي داز عليا شهرين وانا بغيت يلا نحتفل بيك شحال من عمتي كديري ليا وصافي كلشي تبدل دابا قولي لي شنو كاين عافاك امي عافاك صايبي لي شعري امي ماما عافاك لما صايبي لي شعري شي كله على قبل شعرك راه انت حلفتي عليا واش غنحنس راني حلفت عافاك غير هاد المره راني غادا خارجه اليوم في العشيه الله يسهل عليك امي الميمه ديالك هانتي راه هاد المره والله حتى غيصدق ماشي بحال كل مره قلت لك لا لا عافاك عافاك ودابا انا كنطلب فيك عافاك ماما عافاك المهم نبوس لك رجليك لا لا جيب لك حلوه وداك الشيء ديال الفرومبواز عافاك غير هاد المره ومره اخرى مشي الصالون اخر مره والله حتى اخر مره عافاك يلا سربي تزيدي قدامي صافي نسيتيني واش ماشي حسن ستعيدني حيت كل نهار كيطيح اتلام عارفه هادشي دايز
بحال شي سحابة في الريح. كنتسنى غير نوتي وقتاش توصل لي واش غترجع لي. حيت بلا بيك نهار ريكي دوار كيدوز في دلار كيدوز في دلار. بلا بيك نهار ريكي دوار كيدوز في الظلام. بقيتي رانا بوحدي واش يجي النهار تشوفني حيت كل نهار كنفيق في الظلام. عارفة هادشي دايز بحال شي سحابة تفاهر الريح. كنتسنى غير نوتي وقتاش توصل لي واش غترجع لي. حيت بابيك نهار ريكي دوار كيدوز في دلار كيدوز في دلار. بابيك كيدوز في دلار بابيك نهار ريكي دوار كيدوز في دلار كيدوز في دلار. اسمع عندي لك واحد السؤال غبي. خذ راحتك. اللون ديالك مفضل شنو هو؟ انا صراحه كيعجبوني الالوان المفتوحه كيعجبوني كاع الكولا ولكن انا ماشي من عشاق الالوان المغلوقه. حتى الارونج ذاك زوين منو على حسب ما. وشو زعما عزيز عليك واش ديت لك السفر تبقاي في الدار؟ شوف انا كاين شي واحد ما كيعجبوش السفر وانا من دوك الناس اللي كيبغيو السفر بزاف وبالاخص الا كنت مسافره مع الناس اللي كنبغي هذيك كتكون حاجه اخرى حاجه بزاف. قول لي انت واش انت كيعجبك زعما كيعجبك الصيف ولا كيعجبك البرد والشتا؟ شوفي انا واحد الانسان صيفي وعزيز عليا البحر بزاف وبعض الاحيان كنبغي نمشي للغابه ندير شي طاجين مع الدراري ولكن دابا ولي ندير طاجين مع الناس اللي كنبغي. ولكن انا مختلفه. علاش؟ انا من عشاق البرد والشتا كيعجبني الجو ملي كيكون غيوم والبرد والشتا والتكبار. انا العكس ديالك تماما. انا غيولي يعجبني هذا الجو. عندي واحد الملاحظه زوينه. اما هي؟ انا في الطبيعه ديالي عزيز عليا الدريه تكون نقيه وخصوصا اللي كانت مهلية في شعرها حيت الشعر بالنسبه لي انا هو المرء. تبارك الله شعرك رطاب وزوين. مالك؟ نجيب لك الماء؟ واش بخير؟ لا انا بخير الحمد لله غير وحلات ليا. شوف سالي المناظر باش لا صافي بارك عليا يلا نتغداو باش نوضو نمشيو. اها ظلمتيني لي
فات ايامات وخلى ذكريات عايشة بيهم انا. مرتي قلبي للمامات وانت قعدتي في الحياة شبعتيني ما احنا. عطيني قلبك نعيش به نهار بلاك انساك وننسى سطوار. يا نار يا حبيبي نار خليتيني في انا. سمعت بيها بلي راها باطر ونجي ودارت واحد عليا. يا ذات بغامو ولا غيكون ترى باش تذكر فيا. ولا تخرج معاه وتدور معاه وكانت تدور معايا. يا وين كنا نروح ويا وين كنا نقعدو ويا قاعي عرفان. وراني معنا لاز طايح ونكيس الدنيا دارت بيا. وراني معنا لاز طايح ونكيس لي سبنا فيها. وراني ما نعلق طايح ونكيس الدنيا دارت بيا. وراني ما نعلق طايح ونكيس لي سبنا تعد فيها. اسمع صراحة هاد اللعيبة اللي جبتي لي جات زوينة بزاف على خطاك عليا. اش باش حمقاتني. ان شاء الله جاي الخير من هنا لقدام. وليتي لهلا غادي لك واحد المفاجأة زوينة واعرة بزاف. مفاجأة؟ صراحة أنا كيعجبوني المفاجآت بزاف. شتي هاد المفاجأة ماشي غادا تعجبك، غادا تعجبك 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 بزاف. يلا قولي شناهي. ولكن بشرط واحد. شنو؟ غنمشيو للبحر ونقول لك شتي المفاجأة. البحر؟ باه البحر. لا ما نقدرش نمشي للبحر. ونبقى لنا والو هو قدامنا البحر. لا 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 ما نقدرش نمشي للبحر. علاش؟ كي دارني راسي عرفتي انا دابا غادا معاك وكنقول المره راسي دارني. انت ما عرفتش ولكن انا ما سمعتش كعينه لك. لا ماشي كعينك انت عرفتي شنو ديري المفاجاه. انا عرفتي بلاصه زوينه انا حمقاتني وحق الله فني شنو داكشي زوين. اسمع البلاصه زوينه هنا واعره عرفت ولكن انا باش تكمل المفاجاه زوينه ديري لي خاطري والله نمشيو للبحر. اسمع عافاك الله يهديك يا سفيان خلينا نديروا لي مفاجاه هنا. انا ما بغيتش نمشي للبحر زيد انا البحر كيضرني خلاص. ما تكاعينيش عليك الله يجازيك بخير ويلا نمشيو للبحر وان شاء الله غادي تعجبك المفاجاه. يلا ديري لي خاطر. سفيان عافاك غير فهمني دابا انا راه دابا راني سبب واحد مقنع علاش ما بغيتيش تدخلي معايا للبحر. حيت راسي كيضرني ودابا البرد هانتي. اسمع راه البرد اللي كاين ليه هو اللي كاين هنا. عطيني سبب مقنع نمشيوش للبحر ونمشيو بحالنا ساهله يلا قنعيني. ولكن بشرط ما نتعطلوش تما كاين دغيا ندخلو ونخرجو. ما نتعطلوش هلال واخا. غنجبد هذاك الزيف ديالي نديرو غير واحد النايفي ديالي ندير على شعري. عندك شي نايفي تما صافي عطيها ليا ندير واحد اللعيبه زوينه. بلا ما تعذب راسك انا غادي نعرف كيفاش نديرها في شعري حيت شعري ما غاديش تعرف ليا نتايا. واش نصيبها لك عندك شي رومانسي؟ لا انا غنصيبها لك شعري معرطب بزاف وداك الشيء غادي تبقى زلق ليا. الله يحجبو من العين. يلا نمشي مالك وصافي سفيان انت تبارك علينا غير على الطوب داك يطيح. هانتي اسمع واحد البلاصه زوينه غنمشي علينا غير هنا سفيان ها انت شوف والله. ازيدي ازيدي واش خايفه واش خايفه؟ لا ماشي خايفه ولكن شوف البرد والجو كيفاش داير والظلام كيطيح. صافي سفيان خلينا حتى الغدا ودير لي المفاجاه دابا. والله حتى غادي تعجبك المفاجاه ديال العمر هذه يا اسمع. شوف هذا كاين واحد القضيه تفكرتها. اشنو؟ باش المفاجاه تكون زوينه غنغمض لك عيني. لا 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 بلا ما تغمض لي عيني انت شوف معي. والله كنشوف الافلام الرومانسيه بطل. صافي بلا ما تغمض لي عيني انت انا راه دير لي المفاجاه دغيا وصافي ويلا نمشي. انا حبيبه ولا ماشي حبيبه؟ وي انت حبيبك وبدا كلشي وصافي دابا بلا ما تغمض. عافاك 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 بطا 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 ويلي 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 بطلوا وزه. دابا تجي المفاجاه. واش افلام تركيه؟ اش من افلام تركيه حنا في المغرب عباد الله.
صافي هاكو بيدا هادشي زيدي شنو راه ما كيبان ليا حتى شي حاجه عندك طيحني اش المفاجاه تبقى غاده كما هي كما خططت لها اش من مفاجاه سفيان يعني وحنا مش هادشي اسمح حنا وصلنا الله يهديك راه جابني هنايا لما سفيان شوف عليك كنت صغير تفرجت في واحد الفيلم وواحد البطال كان كيبغي البطاله البطاله انا ما كيبان ليا والو البطال قال البطاله واش تبغي تزوجي بيا